السلام عليكم الاخوان. Donc فاش حطيت داك الفيديو ديال préparation ديال الناس ديال باك حر، donc نبداو باول حاجة اللي هي وصلني عليها، هي المتتاليات. Donc ال maths، نحاولوا نخدموا المتتاليات ونحاولوا نخدموا اي حاجة عندكم فيها مشكل. Donc اول حاجة غنخدموا التمرين اللي عندكم في الشاشه، كيف ما كتشوفوا هو يطلع عندكم وكتبتو عندي انا هنايا باش يبان ليا. Donc اول سؤال شنو هو؟ هما عطاونا U zéro كتساوي 10، وعطاونا U n زائد 1 كتساوي 2/3 U n زائد 1، وعطاونا V n كتساوي U n ناقص 3. والاسئلة اللي كيتكرروا بزاف في الامتحانات ديال باك حر في ال maths هما هاد الاسئلة هادو. نحاولوا نخدموا السؤال الاول. Donc عطاونا، donc حسبنا V zéro. Donc باش الناس توصل لكم الفكرة كيفاش غنحسبوا V zéro، كنخدموا بهاد العلاقة هادي. Donc V zéro غنحاولوا عوضنا هنا n ب zéro، غنحاولوا نعوضو حتى هنايا ب zéro. فين ما بانت لنا n نعوضوها ب zéro. Donc كتساوي U zéro ناقص 3. U zéro عندنا في المعطى عندنا 10 ناقص 3 كتساوي 7. Donc احنا خرجنا V zéro. دابا غندوزو ل V 1. V 1 شحال كتساوي؟ نعوضو هنايا n ب1 اللي هي U 1 ناقص 3، ولكن كيف ما كتشوفو حنا ما عندناش U 1، عندنا غير U zéro و U n زائد 1. Donc اول حاجة اللي نحسب U 1، يعني غنرجعو لهاد العلاقة هادي، نرجعو لهاد المعطى. Donc عندنا هنا U 1، Donc نعوضو n ب zéro باش تسمى U zéro زائد 1 اللي هي U 1. U 1 تساوي 2/3 U zéro، لأننا عوضنا n ب zéro زائد 1. هنا U zéro عندنا عطاونا فيها 10، donc اللي هي 2/3 مضروبة في 10 زائد 1. هنايا عندنا 10 مقسومة على 1، هنا نديرو 2 في 10 مقسومة على 3 في 1. 2 في 10 هي 20 مقسومة على 3 في 1 هي 3 زائد 1. هنايا توحيد المقام، donc اللي هي هنايا على 1 اللي هي 20 في 1 زائد 3 في 1 مقسومة على 3 في 1 اللي هي 23/3. Donc دابا حنايا خرجنا U 1، غنحاولو اننا نعوضوها هنايا. V 1 تساوي 23/3 ناقص 3. هنايا كنوحدو المقام، 23 ناقص 9 مقسومة على 3. 23 نقصنا منها 9 كتعطينا 14 مقسومة على 3. Donc كيف ما كتشوفو حنا خرجنا U 1. دابا غادي نخدمو U 2. Donc غنخدمو غير هنايا. Donc V 2 كتساوي U 2 ناقص 3، لأننا هنايا عوضنا n ب2 اللي نحسب U 2. Donc الا بغينا نحسبو U 2 شنو غنديرو؟ غنعوضو n ب1 اللي هي U 1 زائد 1 اللي هي U 2، donc اللي كتساوي لنا 2/3 U 1 زائد 1 تساوي 2/3. شحال عندنا في U 1؟ حنا حسبناها déjà، هي 23/3 مضروبة في 23/3 زائد 1. هنايا الضرب، donc 2 في 23 هي 46 مقسومة 3 في 3 اللي هي 9 زائد 1. هنا تنوحدو المقام الإخوان، donc تساوي 46 زائد 9 مقسومة على 9 تساوي 55. على 9. Donc حنا خرجنا U 2، كنرجعو نعوضوها هنايا. Donc V 2 كتساوي U 2، حنا لقيناها هنايا 55 مقسومة على 9 ناقص 3. هنا توحيد المقام، يعني كتلقاو الاختلاف غير في الجمع ولا الطرح. Donc اللي هي شحال كتساوي؟ 55 ناقص 3 في 9 اللي هي 27 مقسومة على 9. 55 نقصنا منها 27، كتبقى لنا 28 مقسومة على 9. Donc احنا خرجنا السؤال الاول. دابا غندوزو للسؤال الثاني اللي كيقول: احسب V n زائد 1 مقسومة على V n، وشنو الطبيعة ديال هاد المتتالية، واش هي هندسية او لا؟ يعني نحاولوا نخدموها. Donc السؤال الثاني، نحسبو V n زائد 1 مقسومة على V n. Donc اول حاجة حنايا نحاولو نحسبو V n بوحدها زائد 1. V n زائد 1 شنو كتساوي؟ حنا عندنا V n وزدنا لها 1، يعني هنايا نعوضو n حتى هي ب n زائد 1، كتساوي U n زائد 1 ناقص 3. ولا لاحظتو U n زائد 1 عندنا في المعطى، عطاوها لنا، donc نحاولو نعوضوها، تساوي 2 على 3 U n زائد 1 ناقص 3. Donc تساوي 2 على 3 U n، هنايا 1 ناقص 3 اللي هي ناقص 2. Donc حنايا دابا غادي نعملو 2 على 3. ديما بقى تعملوها الاخوان بالعدد اللي كاين حدا U n، ديما بقى تعملو به. Donc 2 على 3 عامل le U n، هاد 2 كنقسموها حنايا على 2 على 3، donc كتعطينا 2 غنقسموها على 2 على 3. Donc شنو كتساوي هذا؟ يعني بحال كانت عندك A مقسومة على B على C، donc اللي هي A في C على B، هذه هي العلاقة ديالها. Donc شحال تعطيني؟ تعطيني 2 في 3 على 2، OK، اللي هي شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 6 على 2 اللي هي 3. Donc كتبقى لنا هنا ناقص 3. ها حنا خرجنا V n زائد 1. دابا غناخدو V n زائد 1 مقسومة على V n. V n زائد 1 حنا حسبناها دابا 2 على 3 عامل U n ناقص 3 مقسومة على V n. V n راه عطاوها لنا déjà اللي هي U n ناقص 3. Donc هاد U n ناقص 3 مع هاد U n ناقص 3 كيمشيو، donc كتبقى ليا 2 على 3. يعني هنايا حسبت V n، فهاد السؤال حسبت V n زائد 1. Donc اشنو كنكتب هنايا؟ اذا V n متتالية هندسية أساسها 2 على 3، هي Q تساوي 2 على 3. Donc نحاولو نكملو الأسئلة. Donc نحاولوا الاخوان نكملوا الاسئله ديالنا. السؤال الثالث كيقول لك: اكتب V n بدلاله n. يعني الاخوان فاش تسمعوا هاد اكتب V n بدلاله n، اول حاجه كتكتبها لدينا V n متتاليه هندسيه اساسها Q يساوي 2 على 3 وحدها الاول، يعني الحد ديالها الاول شكون هو؟ V zéro. V zéro حنا déjà حسبناه في السؤال الاول، تساوي 7، وحدها العام donc حدها العام شنو كنديرو؟ كنديرو V n كيساوي لنا V zéro عامل Q اس n. يعني حنا دابا خصنا غير نعوضو. شحال عندنا في V zéro؟ عندنا 7، عامل Q هو الاساس، 2 على 3 أس n، وكدير ليه بحيث n تنتمي، يعني عدد طبيعي. donc احنا خرجنا السؤال 3، دابا نخرجو السؤال 4. قالك استنتج U n بدلالة n. يعني اول حاجة كنديرو لدينا، كنشوفو ديك V n اللي عطاونا. شحال عطاونا فيها؟ عطاونا U n ناقص 3. نحاولو هاد U n نردوها للجهة الاخرى. يعني انا باش نشرح لكم، V n هاد ناقص 3 نردها للجهة الاخرى، تولي زائد 3، كتساوي لنا U n. يعني احنا خرجنا U n. دابا هاد V n نعوضوها بالقيمة ديالها، حنا حسبناها في السؤال اللي قبل، حنا حسبناها في السؤال اللي قبل. donc U n تساوي V n، شحال عندنا؟ عندنا 7 مضروبة في 2 على 3 أس n ناقص 3، زائد 3، عفوا، زائد 3. هكا غادي تبقى، وغدير ليه بحيث n كنت، وهكا غتكون خرجتي السؤال 4. بالنسبة للسؤال 5 الإخوان، اللي هذا السؤال بزاف كيحصل منه، فاش كيقول لك احسب بدلالة n المجموع S كتساوي V zéro زائد V 1 زائد V 2 حتى ل V n. donc اول حاجة باش كتخدم، كاين واحد العلاقة في المتتالية الهندسية كتقول لك المجموع كيساوي لنا V p مضروبه، اسمحوا لي، مضروبة 1 ناقص q أس n ناقص p زائد 1 مقسومة على 1 ناقص q. هاد العلاقة خصكم تحفظوها الإخوان. يعني دابا حنايا غنجيو غير نطبقو. شكون هو الحد الأول؟ هو V zéro، يعني p كنعوضوها ب zéro. donc V zéro مضروبة 1 ناقص q اس n ناقص p هي zéro زائد 1 مقسومة على 1 ناقص q. donc V zéro شحال عندنا؟ حنا déjà حسبناها، 7. 7 مضروبة 1 ناقص، شحال عندنا في q؟ عندنا 2 على 3، عندنا 2 على 3 كل أس n زائد 1، لأن ناقص zéro كتمشي، مقسومة على 1 ناقص 2 على 3. donc هاد q هادي هو الأساس 2 على 3، donc تساوي 7 مضروبة 1 ناقص 2 على 3 اس n زائد 1. هنايا كنوحدو المقام الإخوان، 1 ناقص 2 على 3 كنوحدو المقام، donc كتولي 3 ناقص 2 مقسومة على 3. donc هاد مقسومة على 3 نحاول ما أمكن نطلعها للفوق، نضربها في 7، donc كتولي 21 مضروبة في 1 ناقص 2 على 3 كل أس n زائد 1، وهكا كتبقى الإخوان. حيت هنا 3 نطلعها الفوق، 3 ناقص 2 1، يعني شي حاجة إلا قسمناها على 1 كتمشي. داكشي علاش ما قسمتش هنايا على 1، ونعاود عاوتاني مرحلة أخرى، وهكا كتبقى الإخوان. نتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم، واي حاجة عندكم فيها مشكل في باك حر كيف ما كانت، يعني في تربيه اسلاميه، اجتماعيات، اي حاجة عندكم فيها مشكل، انا نحاول ما امكن نخدمها معكم الاخوان. بارطاجيو الفيديو.